اعزائي متابعي قناة كوزينا تيفي، اليوم جيت وجبت لكم واحد الوصفة جد لذيذة وسهلة وسريعة. هذه الوصفة هي عبارة عن مقبلات بالكروفيت او ما يصطلح عليه بالقمرون. اذا تابعوا معي حتى الاخير باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. اذا سيداتي، لتحضير هذه الوصفة كنحتاجوا الكروفيت او القمرون، كنحتاجوا كذلك الزبدة، الثوم، كنحتاجوا كذلك قشر الحامض، حامض مصير بطبيعة الحال، وغادي نحتاجوا الطماطم الحلوة او الكيتشوب، المايونيز، والتزيين غادي نحتاجوا الحبة السوداء او السانوج والقزبر والمعدنوس، وغادي نحتاجوا كذلك الخبز ديال ال pain de mie. كيبقى الاختيار ديالكم، سواء بغيتوه complet قمح يعني ولا بغيتوه عادي، المهم كيبقى على حسب الاختيار ديالكم شنو كتفضلوا نتوما. لا نمروا لطريقه التحضير. اول حاجة كناخذوا الكروفيت ديالنا وكنشحروه في المقله مع شوية ديال الزبدة والثومه. دابا غادي ندوزو لتتمه التحضير. اذا غادي ناخذ حتى كيولي عندنا واحد اللون تقريبا بحال الغوز. اذا بالنسبة لي انا اختاريت هذا الشكل هذا. كناخذوا هذا الطابع وكنحاولوا نضغطوا على هذا ال pain de mie بهذا الشكل هذا، يعني كتولي عندنا هاد القطعة على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. كنوضعوها جانبا، ناخذ هذا الشكل هذا حتى هو، ولا عندكم اي اقتراح او اي سؤال، ما تنسوش تخليوه في التعليق وتضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوش ال partage.